السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني الكرام. أرحب بكم في هذا اليوم ونتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فالحقيقة قبل ما نبدأ في الباتي والميلونج اللي راهم في هذا، رحت البارح في هذا المجلة هذه، وكاينين الدنيا هنا بزاف. المهم هذه لقيت فيها كلام والله لا يعجبني، يقول لك بور ريوسير une bonne saison de reproduction. هكذاك. وللأمانة هاي قدامكم هي بلادات تاعها اللي خرجت فيها هاي المجلة لوازو دي موند 32، هذه الصفحة 32، والنمرو تاع هذا لوفراج هذا 207 ماي 2003. هكذاك. ها هو كيما راه يهبط لتحت، عاود يطلع لفوق ان شاء الله. بك شوفوا كيف هنا ان شاء الله يكون واضح لكم تقراوه. انا راح نقرا منه غير شويه. هام دايرينكم ثاني هنايا، هم متكلمينكم على هذا بلونشيسمون لي مالادي اي لا مورتاليتي دي جون، وهذا التلوين لا كولوراسيون خلينا منها ما يهمناش. انا راح نقرا غير هذه منا لهنا. قال لك pour l'oiseau sauvage la saison de reproduction est déclenchée par l'allongement de la durée du jour. Cependant, elle correspond aussi à un croissement des ressources alimentaires végétales. نحبسو هنايا. واش يقول؟ واش حب يقول كيما يقولها؟ يعني الطائر تاع برا لا سيزون والله موسم التزاوج تلقاه كيفاش كومون دي ديكلونشي بالعربية يا ربي؟ ينطلق والله يتشغل يتفعل باش بالطول تاع النهار، وثاني باش بالكثره تاع كيما نقولوا حنايا تاع لاليمونطاسيون فيجيتال، تاع الاكل اللي يكون هو خضر. راكم معايا؟ اي اوسي ميم بور لي غرانيفور انيمال، يعني الطيور اللي هي كيما نقولوا حنا تاكل الحشرات، تاكل الحبوب والحشرات كيما البنسون. كيما والو ما همش ذاكرين البنسو هنايا، نحيو احذفوا كلمة البنسو. Alors animal, l'oiseau qui sort d'une période du froid et d'obscurité et du jeûne relatif reçoit donc du printemps un double sollicitation hormonale par la lumière qui agit sur l'hypophyse، هذه جلوند عنده وقيله هنا تحت رقبته ولا ما كذبنيش ربي، et alimentaire qui lui permet de reconstituer ses réserves. alors نحبسه هنايا. يعني يقول لك الطائر هذا واش كان صار له في الشتاء؟ كان صايم، يعني معظم الوقت ما ياكلش، قليل وين ياكل. اثنين، كان عنده الظلمه. دونك كي يجيه الربيع واش يستقبل منه؟ يدي من يعني يجيه منه زوج حوايج، يجيه منه الضوء، النهار يبدا يطول، وتجيه منه ثاني الماكله. الضوء يأثر على الهرمونات تاعو، والماكله تعطيله الصحه، تعطيله لاغريس. واش يدير بها لاغريس هذه؟ شوف كي تعود الهرمونات تخدم والحاله تمشي، شو واش يدير؟ un double sélection hormonale par la lumière qui agit sur alimentaire qui lui permet de reconstituer ses réserves. Ces réserves sont faites de graisse، هذو اللي ياكلهم الحشرات،
de graisse, mais aussi de protéines dans l'apport parmi une reconstitution de sa masse musculaire, souvent réduite par le jeûne. يعني الماكلة هذيك اللي تجيه مش راح يخليها شحمة، راح يخدم بها لي ميسكل لأنه محتاج خدمة وراه جايو فصل تاع خدمة. سا ماس ميسكولير. أو قال لك فيها لاغريس، مي ماشي غير لاغريس، فيها لاغريس والبروتين، لأنه هذو في زوج لازمينو. لاغريس باش يخدم والبروتين ثاني باش يخدم ويكبر الميسكل تاعو ويصحح روحه. réduite par le jeûne يعني في الشتاء كان صايم هكذاك. L'oiseau de la cage, l'oiseau de cage, lui n'a pas connu ce jeûne. ما صامش برا في الشتاء، ما كانش عنده شتاء برا، الشتاء تاعو عقبو لداخل. Il est donc prêt à répondre au processus hormonal, souvent plutôt dans la saison que l'oiseau sauvage. يعني souvent القفص اللي في القفص هذا عندنا في الدار ما صامش، دونك راه واجد صحته وشحمته راهم واجدين نورمالمون، راه ياكل نورمال، راه واجد، غير يستنى غير في الضوء الديكلونشمون تاع لي زورمون. هذا ما كان، ويقول لك دائما تصرى قبل برا هكذا. وحنا هذه واش قلنا عليها واحد الوقت؟ قلنا عليها باللي من الأحسن والأحسن حتى وتجيك هذه ما تتكلش عليها، اصبر استنى سيدي حتى يبداو برا واطلق ذاك الساعة راك ترانكيل. هنا قال لك لا، هنا ما قالكش هكذا، ماشي قال لك لا، ما قالكش هكذا. Que l'oiseau sauvage, il ne fait pas peur autant négligé. L'importance du complément alimentaire qu'il faut lui donner, il se résume en vitamines, minéraux, protéines. ومن بعد يشرح لك لي فيتامين لي مينيرو لي بروتيين. ها باش راح لكم في هذه. هنا واش يعني واش نستخلصوا من هذا الشيء هذا؟ يا هل ترى فيه شرح؟ واش يقول لك وقيلا ما ترجمتش هذه الجملة للخروي. يا ربي وي. Il ne faut pas peur autant négliger. L'importance يعني إلا بديت قبل لا سيزون تاع برا ما تخافش. لامبورطونس تاع المكملات الغذائيه اللي راك تمدها له ماهيش محفزات، اي مكملات باش تكمل له. محفز هذاك وحده، هذاك خلينا منه. انا ماهوش قال لك مكملات غذائيه، دي كومبليمون اليمونتير. كومبليمون اليمونتير qu'il faut lui donner, il se résume en vitamines, minéraux et protéines. يعني قال لك ما تخافش الا بدات لا سيزون قبل برا، انت لازم تعطي له هذه المواد هذه باش يحكم لك الطريق هكذاك. وهام دايرين هنايا مانيش عارف واش بيبليسيتي نتاع او كاتبها لك الفاج سون بيرت. وكي تكل على سيدي ربي ثاني يجيك سون بيرت، بصح ماشي تتواكل على سيدي ربي. تتكل وتتواكل ماشي كيف. الكراسي هذو اللي راهم هنايا قدامي كون ما نمسحهمش احنا ماناش نقعدوا عليهم، كون ما نمسحهمش تجيهم الغبره. دونك هذه هي. نعقبوا ان شاء الله الباتي، نعقبوا الباتي والميلونج.